لو بصيت حواليك هتلاقي ان حياتنا مليانة مفاوضات، يعني في شغلك مع زمايلك ومع مديرك، حتى في البيت مع اسرتك، مع اولادك، مع زوجتك، وكمان مع اصحابك وقرايبك ومعارفك. محدش فينا يقدر ينكر انه بيحب دايما يخرج كسبان ومحقق كل اهدافه في اي صفقة او مناورة او اتفاق، ومش بيحب يقدم تنازلات او انه يقبل باقل ما هو عايز، وده طبعا حق. بس برضه في نفس الوقت بتكون عايز تحافظ على علاقتك بالناس ومش عايز تخسر حد، وعشان تحقق المعادلة دي انت محتاج تكسب مهارة مهمة جدا، وهي مهارة التفاوض. جيف فايس مؤلف دليل هارفارد بيزنس ريفيو للتفاوض بيقول ان بعض الناس شايفين انهم يا اما يكونوا لطاف عشان يحافظوا على مشاعر اللي قدامهم، او يتعاملوا بحدة وعنف عشان يخرجوا كسبانين، وده اعتقاد خاطئ وخطير في نفس الوقت. وهنا هقولك على بعض مهارات التفاوض اللي ممكن تخليك تحافظ على علاقة طيبة مع الناس وفي نفس الوقت تحقق هدفك ومصلحتك. اول حاجة، ما تحاولش تدخل في الموضوع على طول، افتح حوار وخد وقتك وافهم اللي قدامك كويس، يعني سلوكه واهتماماته اولوياته، كل ده هيخليك تعرف معلومات ممكن تساعدك لما تدخل في صلب الموضوع، وكمان هتخلق نوع من انواع الود والثقة بينك وبين الطرف التاني. الحاجة التانية، ما تحاولش تتنازل بسهولة عن حاجات مهمة وأساسية لمجرد انك مش عايز تخلق توتر في العلاقة، لان اللي قدامك لو حس بكده هتبقى بتعلمه طريقة يحاربك بيها واسلوب مضمون يستخدمه ضدك في التفاوض. لكن في نفس الوقت خليك لبق واعترض بذكاء واحتفظ بهدوءك. تالت حاجة، لو فكرت في التفاوض على انها علاقة عدائية مبنية على الخصومة، فانت بكده بتكون حكمت عليها بالفشل قبل ما تبدأ. لكن لو كان هدفك التعاون عشان تحل مشكلة قائمة والخروج بمكسب للطرفين، هتكون حققت اهداف. الكاتب بيقول المفاوضات مش مبنية على التنازل ولكن على التفكير باسلوب ابداعي ومختلف. حاول تستخدم كلمة احنا اكتر من كلمة انا، لان كلمة احنا لها تأثير ايجابي وبتحسس اللي قدامك ان في مصالح مشتركة بينكم. ورابع حاجة، ما تسألش اللي قدامك عن مطالبهم، لكن اسأل عن سبب مطالبهم عشان تعرف الدافع ورا كل مطلب، لان ده هيساعدك في التعاون بشكل افضل. لكن خليك حذر في اسئلتك انها ما تكونش اسئلة صعبة تسبب احراج للي قدامك، وخليك فاكر ان نجاح اي تفاوض هو مكسب للطرفين وبأقل خسائر.